السلام عليكم. اجي تفهم معايا الدرس ديال les ensembles خفا نزربا. بالنسبة للهدف من هاد la leçon هادي هو تعرف la classification des nombres، يعني كل nombre واش من ensemble كينتمي ليها، اش من اصغر ensemble كينتمي ليها واكبر ensemble كيقدر ينتمي ليها. نبداو ب l'ensemble الاولى، هي l'ensemble des nombres entiers naturels، هي l'ensemble اللي هي سميتها N، جات من ensemble entier naturel. L'ensemble N هي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. شنو كنقصدو بمجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية؟ ما فيهم لا virgule، لا moins، لا quotient، لا racine carrée، ما فيهم حتى شي حاجة. هذا عدد صحيح طبيعي كتبدا ب 0، 1، 2، 3، 4 et cetera. وخارجه منها واحد l'ensemble اخرى سميتها N étoile. فيما تسمع هاد N étoile، فيما تسمع étoile، ال zéro كيتحيد، يعني كيولي le premier terme هنا هو واحد. يعني le premier terme في هاد l'ensemble هو 0 0، هذا le deuxième terme، le troisième terme et cetera. هنا le premier terme ما كيبقاش هو 0، كيولي هو 1، حيت étoile كتحيد لينا 0. واخا، اجي ندوي بعد على هاد الرموز. عندنا inclus ضمن، exclu خارجه، appartient ينتمي، n'appartient pas لا ينتمي. بالنسبة لهاد الرموز هادو، الا قلنا ان هاد 1، 2، 3، 4، 5 فين كاينين؟ راه كاينين في l'ensemble N، يعني ديك N étoile كاينه ضمن l'ensemble N، يعني inclus dans l'ensemble N. ملي كيكون ما بين ensemble و ensemble، شنو l'ensemble؟ راه فيها بزاف ديال les points، يعني ما بين ensemble و ensemble كنستعملو inclus و exclu، وما بين nombre و ensemble كنستخدمو appartient و n'appartient pas. ندوزو l'ensemble الثانيه، هي l'ensemble des nombres entiers relatifs، مجموعة الاعداد الصحيحة النسبيه. شنو كنقصدوا مجموعة الاعداد الصحيحه النسبيه؟ يعني ما فيهمش ال virgule، ولكن كيتزاد لنا ال partie ديال les nombres négatifs. Donc عندنا 0، 1، 2، 3، 4، 5 et cetera، moins 1، moins 2، moins 3، يعني ما فيهم لا virgule، لا quotient، لا والو. الا قلنا زاد étoile راه صافي دوينا على étoile، يعني ال zéro كيتحيد. شوف ليا هنايا 0، 1، 2، 3، هادي اش من ensemble؟ هادي راه هي l'ensemble N، l'ensemble des nombres entiers naturels. يعني N فين كاينه؟ كاينه ضمن Z، يعني inclus dans Z، يعني كنكتبوا ان N inclus dans Z. هاد Z كتنقسم لجوج، كاين عندنا Z plus و Z moins. شنو هما Z plus؟ هما l'ensemble des nombres entiers relatifs positifs، يعني كاينين les nombres هنا positifs، هادي هي Z plus. و Z moins هما 0، moins 1، moins 2، moins 3، يعني les nombres entiers relatifs négatifs. الا قلنا Z plus راه هي نفسها l'ensemble N، donc Z plus راه égal l'ensemble N. الا شدينا Z plus ودرنا ليها الاتحاد مع هاد الرمز هذا ديال union، كيتسمى اتحاد union. عندنا union اتحاد، وعندنا هذه مقلوبة كتسمى l'intersection، هي التقاطع. Donc الا شدينا Z moins، يعني l'ensemble des nombres entiers relatifs négatifs مع ال positif، الا درنا لهم الاتحاد بيناتهم كيعطيونا Z كامله. ندوزو l'ensemble الثالثه، هي l'ensemble des nombres décimaux، مجموعة الاعداد العشريه. Donc chaque nombre كنقدر نكتبو على شكل هاد الكتابة فهو كيتسمى un nombre décimal. Donc l'ensemble D كتكتب على شكل a sur 10 à la puissance n. بالنسبة هاد a كيكون واحد العدد appartient ل Z، وهاد 10 à la puissance n، هاد n واحد l'exposant. نديرو مثال، عندي 2.1، هذا nombre décimal، عدد عشري فيه الفاصله، 2.1 عدد عشري. انا غنردو على اشكال هاد الكتابه، راه هي 21 على 10. علاش درت 10 اس 1؟ حيت عندي رقم واحد مورا الفاصله، قدرت نكتبو على شكل هاد الكتابه، donc راه appartient D. عندي moins 15.237، شحال من رقم مورا الفاصله؟ عندي ثلاثة، donc درت l'exposant 3. Donc chaque nombre كنقدر نكتبو على هذه الكتابة فهو nombre décimal. عندي 3 كار، 3 على 4، هو فيه ال quotient. شنو هي 3 كار؟ هي واحد القسمة مضبوطه، اش كتساوي ليا؟ 0.75. شنو هي 0.75؟ هي 75 sur 10 au carré، حيت شحال عندي من رقم مورا فاصله؟ جوج. كتبتو على هذا الشكل، donc appartient D. اجي لهذا الرقم هذا، عندي 2 tiers، هي 0.6666، ما غتساليش هاد القسمة هادي، هاد la division هادي ما مضبوطاش. Donc هاد le nombre هذا ما نقدرش نكون عارف شحال من nombre غندير هنايا في l'exposant، يعني ما نقدرش نكتبو على هاد الشكل، donc هذا n'appartient pas à l'ensemble D. ندوزو l'ensemble اللي من وراها عندنا، هي l'ensemble des nombres rationnels. L'ensemble des nombres rationnels راه باينه، كتكتب على شكل A، قريتو في deuxième année collège شنو هو un nombre rationnel، كتقدر كتكتب على شكل a sur b. بالنسبة لهاد a appartient Z وهاد b appartient N étoile. علاش b appartient N étoile؟ يعني N étoile ما فيها ال zéro. علاش ما فيها ال zéro؟ حيت ال dénominateur ما يمكنش يكون فيه zéro. Donc عندي. عندي moins 3 sur 4 un nombre rationnel، 2 tiers un nombre rationnel. هنا شنو الفرق ما بين D و Q؟ هنايا D و Q، chaque nombre décimal فهو un nombre rationnel، حيت هذا شنو هو؟ un nombre rationnel مكتوب على شكل a sur b، a sur b، وهذا b toujours راه غيكون appartient à N étoile. الا شدينا un nombre entier naturel، ها هو 3، راه هي 3 sur 1، يعني نقدر نكتبها على شكل un nombre rationnel. وهنا غنجيو نستنتجو ان راه كاع دوك les nombres اللي كاينين في N كاينين في Z، وكاع دوك اللي كاينين في N و Z راه inclus dans D، واللي كاينين في N و Z و D راهم sont inclus dans Q. donc شنو هي المجموعة الاكبر هنايا دابا؟ هي Q. عطينا مجموعة واحده، هي l'ensemble des nombres réels، هي داك مجموعة الاعداد الحقيقية اللي فيها tous les nombres من moins l'infini jusqu'à plus l'infini، بال racine، بال moins، بال virgule، ب nombre rationnel، بال quotient، بكلشي. donc le nombre des nombres ensemble des nombres entiers naturels كاينين وسط من entier relatif، l'entier naturel، entier relatif كاينين وسط ديال nombre décimal. ال nombre décimal، chaque nombre décimal راه غادي يكون un nombre rationnel، وهادو كاملين راه كاينين في R، حيت هذه هي اكبر ensemble. donc شوف معايا هاد الخطاطه هادي، عندنا l'ensemble N 0 1 2 3 4. هاد N راه كاينه ضمن Z، يعني مخشيه وسط من Z، و N و Z كاينين وسط من D، و N و Z و D كاينين وسط من Q، واكبر ensemble اللي فيه هادشي كامل، فيها N و Z، هي l'ensemble réel. نتمنى تكونوا فهمتوا les ensembles، وتسناو معايا الفيديو الجاي ان شاء الله في les bases mathématiques.